ضمناش الفرق. ضمينا الدجاج والبط والحمام كله على بعض. اذا بتلاحظوا شايفين الديوك مع بعض وما في قتال. لما يجي واحد يقتل تاني واحد بشرد. اذا بتلاحظوا راسه من عند المؤخرة فيه هيك زي بنفش ريش من عند راسه، فهذا علامة استسلام للذيك، انه لما يشوف الذيك الثاني بيعرف انه هو مستسلم. يعني سبحان الله الطيور ما بتتكلم، ولكن الشكل الجسماني تبعها هو اللي بخليك تحدد ايش هي، خايفة او بدها تاكل. بتتكلم لغة التعبير الجسم. وطبعا اللي بيكون متمرس اللي هو تربية الطيور حتفهم على كل طيورك ايش بتحتاج او ايش بدها والى ذلك. بحط ايدي بتشردها، شايفين كيف؟ هذا اول انتاج لإلها. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. طبعا هذا الزوج غلبني لما اشتغل. قعد فترة طويلة فوق ال4 شهور لما اشتغل. طبعا الذكر مراسيل، النوع تبعه مراسيل، والأنثى يعني بنت البرية اللي عندي. طبعا خلنا نرجعهم عشان ما يمرضوا. طبعا التنكة كانت مليانة مية، وكان راقد عليها الذكر والأنثى. كنت أنا أعمل من هان زي بخش يطلع منها الموية. طبعا هان في كمان، بسم الله بسم الله، لا هدول أصغر شوية من هدلاك فقسوا قبلهم. إذا بتلاحظوا خلنا نفرجيكم أكثر. شوفوا كيف الفرق بين اللي فقس. تقريبا هاي هان في دبانة بدنا نشيلها، راحت. هذا مفقس قبل هذا، فبسم الله ما شاء الله. طبعا يا اخوان ان شاء الله اليوم نشوف الطيور اللي عندنا ايش اللي حنجوزه، وكمان حنشوف الانتاج. فالفيديو حيكون كثير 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 حلو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبايبي رجعنا لكم في فيديو جديد. طبعا يا اخوان ان شاء الله اليوم حنشوف الحمام اللي عندنا، وحنشوف الانتاج تبعه، وحنتكلم كثير، وكمان حنلم شوية سكن ونحطه في البيوت الطيور الدجاجيات، لأنه بدناش هي يصير معاه مرض، لأنه في الفترة هذه أمطار وحاجات كثيرة والهواء كله في جراثيم. خليكم معنا عشان نستفيد كثير، تستفيدوا من اللي هو الفيديو، بنفس الوقت نستمتع مع بعض. وبس زي ما تعودنا، واربط حزمة الأمان وانزل تحت واشترك في القناة وفعل تنبيه جرس الفائقة بحزين لسلك الجديد. وخلنا نروح وليتس جو. طبعا يا اخوان بالفيديو هذا حنشوف مين الانثى من الذكر في الحمام اللي انا جبته قبل فترة. الحمام الثقيل، الحمام الغالي. اذا بتلاحظوا هاي انثى وهاي ذكر، تم اللي هو التخصيب. طبعا هذا الذكر انا مجوزه انتاية ثانية، ولكن زي ما شايفين هذه الانثى زايفة. تمام، حنشوف لها ذكر عشان نتجوزها فيه. اذا بتلاحظوا بسم الله ما شاء الله. تمام، مش عارف صراحة، مش عارف ايش القصة. تمام، خلينا نشوف ذكر يكون مستعد للتزاوج ونتجوزها هي، لانه هو متجوز انثى بالفعل. تمام، في عنا هان تقريبا، هاي كمان هان انثى لسه مش جاهزة. عنا كمان هان ذكر ولكن برضو مش جاهز، يعني ما بشوفه، لا بحضر ولا بعمل اشي. طبعا هذا من الحمام الثقيل كمان. وفي عنا كمان هان ذكر من الحمام الثقيل، فمش عارف صراحة خرس ولا منتيين، مش فاهم صراحة ايش القصة. انا عندي لهم فترة طويلة. تمام يا اخوان، مش عارف صراحة. المهم خلينا نشوف على السريع هيك الذكر الازرق اللي تم اللي هو الصعود على الانثى وهيك. طبعا هي زايفة، فعشان هيك يعني صار تزاوج. هو مش جوز، هو متجوز واحدة ثانية. الأنثى الثانية اللي متجوزها هياك، هيها هذه هي. السلفر إنتاجي صراحة، طلعت عندي إنتاج، فمش عارف صراحة.
تمام. حنشوف لهذه الأنثى ذكر، ولكن مش هالقد. كيف حيتم التزاوج؟ لما يكون في ذكر حامي، يعني لما يكون في ذكور حامية بصير التزاوج. أما ذكور مش حامية زي اللي انتو شفتوه، هذا الذكر اللي فوق حجمه كبير، بكشلكوا اياه عشان تشوفوه أكثر. أيوه نزل. هذا هو الذكر، مش حامي، مش زي الأنثى حامية. وفي كمان ذكر ثاني، خلنا نكشلكوا اياه من غادي نجيبه هان. خلنا نجيبه. تعال يا حج، يا حج تعال، تعال اياك، بس الموضوع هيك هام. اطلع شوف، يلا هوب هوب. ما شاء الله، اذا بتلاحظوا على صوت الطيران تبعه من ثقله، من يعني ثقيل، مش عارف يطير. هذا هو الذكر الثاني، بسم الله ما شاء الله عليه. مش عارف صراحة، لسه مش حامي. إلي خاطر أجيب فلفل أسود حب، وأعطيه في ثمه حبة كل يوم على أساس إنه هو يحمى. أو إذا في أرز مطبوخ في بهارات، ومن ضمن البهارات فلفل أسود، بكفي يعني، كفيل بالغرض إنه يخليه حامي. مش عارف صراحة، خلنا نشوفه هيك عن قرب. زي ما شايفين عندي الحمام مقسوم لقسمين. القسم الثقيل واللي بعرفش يطير بيكون هيك على الأرض في منطقة، والقسم الثاني اللي بطير وبعرف يطير بتلاقيه بيطلع لي فوقها، مش عارف ايش الميزة بطلع لي هان. هذا هو. تمام، لقيت حنشوف الانتاج تبعي، ولكن خلنا نجيب شوية طعام وننزل هذا على هذا ونخليهم فريق واحد. خلنا نجيب بس شوية طعام. بسم الله. تمام يا اخوان، خلنا نجيب شوية طعام ونضم الفريقين مع بعض، فريق ألف وفريق باء. احنا ما ضمناش الفرق، ضمينا الدجاج والبط والحمام وكله على بعض. اذا بتلاحظوا شايفين الديوك مع بعض وما في قتال. لما يجي واحد يقتل تاني واحد بشرد. بسم الله ما شاء الله. اذا بتلاحظوا راسه من عند المؤخرة فيه هيك زي بنفش ريش من عند راسه، فهذا علامة استسلام للذيك، انه لما يشوف الذيك الثاني بيعرف انه هو مستسلم يعني. شوف كيف هذه، دير بالكو يعني استراتيجية او لغة الحديث مع الذيوك. يعني انت لو انك متمرس من هذه الشغلة تربية الطيور حتفهم علي. سبحان الله، الطيور ما بتتكلم، ولكن الشكل الجسماني تبعها هو اللي بخليك تحدد ايش هي خايفة او بدها تاكل. بتتكلم لغة التعبير الجسم. وطبعا اللي بيكون متمرس اللي هو تربية الطيور حتفهم على كل طيورك ايش بتحتاج او ايش بدها والى ذلك. طبعا في الاونة الاخيرة شفنا هان كان في رقد، وهذه الحمامة البرية او بنت البرية ماخذة صفات البرية، اذا بحط ايدي هي بتشردها. شايفين كيف؟ هذا أول إنتاج لإلها. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. طبعا هذا الزوج غلبني لما اشتغل. قعد فترة طويلة فوق ال4 شهور لما اشتغل. طبعا الذكر مراسيل، النوع تبعه مراسيل، والأنثى يعني بنت البرية اللي عندي. طبعا خلنا نرجعهم عشان ما يمرضوا. طبعا التنكة كانت مليانة مية، وكان راقد عليها الذكر والأنثى. كنت أنا أعمل من هان زي بخش يطلع منها الموية. طبعا هان في كمان، ولكن هذا الذكر متخلف هذا الذكر. طبعا الزغاليل اللي هان فقسوا. بسم الله بسم الله. لا هدول اصغر شوية من هدلاك فقسوا قبلهم. اذا بتلاحظوا خلنا نفرجيكم اكثر. شوفوا كيف الفرق.
بين اللي فقس تقريبا هاي هان في دبانة بدنا نشيلها، راحت. هذا مفقس قبل هذا، فبسم الله ما شاء الله. تمام، خلنا نرجع هذول محلهم ونرجع هذول محلهم، ولكن خلنا بس نطلع الذكر عشان ما يأذيهمش. اطلع يا متخلف، غبي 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 بغباوة، بده يحمي أطفاله. تمام، في عنا هان كمان زوج الحمام تبع آدم وعمير راقد على بيض، وأنا فحصت البيض وضايل له أيامه بفقس إن شاء الله. هذا هو. طبعا هذا كان غرقان في الموية كمان، وعملت ثقوب هان ومن تحت. خلنا نفرجيكم الثقوب اللي من تحت. ثواني، شايفين هذا الثقب؟ ايوه، غزت الانفك من هان وطلع من هان، ونفس الاشي غاد، على اساس انه كانت الموية هان مبركة. على كل حال انا هذا كله حشيله من هان، مش حخليه كله، هذا كله حشيله وارميه برا، وحخليهم بعد ما يزقوا اطفالهم، يعني بعد ما يزقوا زغاليل حخليه كل الحمام هان ياخد، لانه اكتشفت انه هذه المنطقة 100% لا بدخل مية ولا بدخل اشي يضرهم. تمام، اظن انا يعني فرجيتكم حاجات اساسية في تربية الحمام. واللي بلاحظ علي اغلبية فيديوهاتي حاليا كلها عن الحمام، لانه الحمام اللي عندي اللي انا جبته جديد مش ماخذ حقه، وبنفس الوقت في يعني ناس كثير حابة انه يتربي الحمام، وحابة يعني تكتسب خبرة. وبنفس الوقت اللي مربي حمام ممكن تكون تايهة عنك معلومة كده معلومة كده، يعني بتستغنيش الامر، وممكن ان انت تشوف اخطاء غيرك وتتعلم منها وما يصير عندك الاخطاء هذه وهيك يعني. فالاشي كثير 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 حلو ومرضي. طبعا بالنسبة للازواج اللي انا حطيتها هان، زوج الساكسونيا اللي هنا، ايوه، فالذكر عبى التنكة قش، فان شاء الله يتم اللي هو وضع بيض ان شاء الله من الانثى. اذا بتلاحظوا معبيها قش، والانثى حاسسها يعني متفاعلة مع الذكر، مش عارف صراحة. خلنا نشوفهم هيك اكثر. اذا بتلاحظوا بسم الله ما شاء الله. تمام، وهان الزوج هذا الشبابي، الذكر شبابي ولكن الانثى بالغة، فمش عارف هل زايفة ولا لا. الذكر شباب ولكن الانثى حسسها زايفة. خلنا نطلعها ونشوف هل هي زايفة ولا لا. بسم الله. طبعا اللي مش عارف على كلامي شو يعني زايفة، يعني بدها تتزوج. خلنا نحطها هيك على السريع ونشوف. بسم الله، هنشوف ذكر ينزل لها ونشوف هل هي زايفة ولا لا. تمام يا اخوان، هاي اجا الذكر الازرق، الذكر الازرق. بسم الله ما شاء الله. تمام، مش حتبين هالقيد، حتبين معايا مع الايام. انا حقول لكم ايش حيصير. خلنا نروح نظبط هذا المكان، خلنا نروح نظبط هذا المكان على السريع. طبعا يا اخوان، بالنسبة للاخوة اللي سألونا عن تربية الاوز، وعنده الوز ببيض وبصير اللي هو انتاج وهيك، فان شاء الله حخصص لكم بعد حلقات نشوف ايش صار معايا بالتدريج. يعني في الفيديوهات الجاية حتعرفوا اكثر ان شاء الله. نعمل الفيديو الجاي هنعمله عن الاوز والتربية تبعته والإنتاج ووضع البيض وإلى ذلك. هاي الذكر الأزرق مع الأنثى اللي زوجتها. بسم الله ما شاء الله، هذاك الذكر وهي الأنثى. تمام، على ما يبدو إنه بده يصير شوية. ثواني نشوف هل الأنثى هذه زايفة ولا لا. أيوة، احضر يا حج، احضر، عبي الدنيا احضار. على ما يبدو لسه مش زايفة. تمام، زي ما قلت لكم الفيديو الجاي ان شاء الله عن الاوز، وحنتبع معايا لانه في كثير قال لي انا
واغلبهم ستات من مصر. قال لي انا بدنا نتعلم يعني التربيه وهيك، فتابعوني ان شاء الله ايش بصير معي انتاج ودوره وجمع بيض وبالكلام هذا حصور لكم اياه وحنزل لكم اياه، على اساس انه انتم تشوفوا ايش انا بسوي وتعملوا مثلي، او تشوفوا ايش تسووا انتم. تمام، خلينا ننظف هذا. طبعا في الحلقه اللي فاتت قلت لكم ايش هذا سبب انه انقطاع الغاز وانقطاع اللي هو الكهرباء في قطاع غزة. فحولت المنطقة هذه زي فرن او زي موقد، انه اخفف عن اللي هو الضغوط الحياة اليومية وهيك. لانه رحنا نعبي غاز ما في غاز، رحنا نشوف الكهرباء 5 6 ساعات في اليوم والباقي قطع. فحياة مملة اقسم بالله، ما مصبرني على الحياة الا الطيور هذه. لما اجي ادخل في المزرعة وافتح البيوت ويقعدوا يتلاعبوا بالشكل هذا، واقعد هيك مع كوباية شاي ولا كوباية قهوة، يا عيني يا عيني يا عيني ولا يا عيني لما اجيب شوية اكل هيك اطعميهم. تمام يا اخوان، حثبت الكاميرا وحروح انظف المكان هذا معاكم، وبعد هيك حنشوف ايش بدنا نسوي في هذا. حترميه؟ لا، حستفيد منه. خليك معايا تشوف ايش بسوي فيه. تمام يا اخوان، خليكم معنا نشوف ايش بدنا نسوي. طبعا يا اخوان زي ما شايفين لمينا اللمة ورفعنا اللي هو الاحجار اللي كنا عاملين عليها الموقظ وهيك. طبعا يا اخوان هناخد هذا ونستفيد منه. هناخده بالشكل هذا ونحطه في بيوت الطيور بالشكل هذا هيك، وهم حينعفلوه. وفي البيت الثاني الشكل هذا وهم حينعفلوه. طبعا يا اخوان هذا بنظفوا ريشهم منه، وبخلي اللي هو الفاش او الديدان ايا كان يروح. وبرضه كمان الامراض بتروح والبكتيريا ولا كله هذا بروح من المادة هذه. طبعا ممكن تستبدلها هذه في المادة الثانية اللي هي بودرة البلاط او الشيح او الشيد، مش عارف ايش اسمه في بلدكم. تمام، طلعنا اليوم فرجيناكم انتاج الحمام وشفنا ايش بدنا نجوز هان. وشفنا كمان اللي هو ايش سوينا في هذا. استفدنا من الفحم او الرماد وانبسطنا مع بعض. وطبعا لو عجبكم الفيديو اتمنى انه انتم تنزلوا تحت تشتركوا في القناة وتفعلوا تنبيه جرس الفاقة بحيث يصير كل جديد. وبس حبايبي بهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. مرش عليكم يوم من غير ابتسامة، اكثروا من الصلاة على النبي، اشكروا الله يشكركم،